إذن في إطار تلخيص دروس بطريقة الخريطة التهنئة لمستوى الثالثة إعدادي، الدرس الثاني هو السرعة المتوسطة واختاروها. هذا الدرس فيه 3 فقرات رئيسية يجب أن تتمكن من الأهداف المقترحة في كل فقرة، وهي أولا مفهوم السرعة المتوسطة. في هذه الفقرة يجب أن تعرف العلاقة. ما معنى تعريف العلاقة؟ يعني تعرف كيفاش تبقى، ماشي تحفظها. سمعتي نقول لك ما هي، انا نعطيك ما تعريف السرعه وتكتبها صافي، لا خصك تعرف تبقى. ما معنى تبقى؟ يعني اي مقدار فيزيائي في العلاقه خصك تعرف كيفاش تحسبه من خلال العلاقه. يعني السرعه هي المسافه المقطوعه خلال المده الزمنيه، وهذه العلاقه كنحسبوا بها 3 المقادير فيزيائيه. ممكن نحسب بها السرعه، ممكن نحسب بها المسافه، ممكن نحسب بها الزمن. انتبه ولدي، انتبه، ما تكتبش، انتبه معايا. غنقولها لكم. الا بغيتي غير تنجح كما كيشرح الاستاذ، سكت نتايا واحد الستيل غتنجح، لان كلشي كنديرو معكم، ولكن جربوا ما تيتبعوا معنا التلاميذ. اش غنديرو معكم؟ اذا الله يرضي عليك تابع معنا. هذا الدرس ديال دابا غادي تشرح دابا وتفهموا ما وسيل التمارين، وراه ان شاء الله غنسالي هاد 2 دروس ونزيدوا كاع الدرس الثالث، ونديروا سلسله ديال التمارين كذلك اللي ممكن تنفعكم في الدرس. سمعتوا؟ اذا في ام يساوي دي مقسوم على تي. هاد العلاقه الا بغينا نلقاو بها مثلا بيت دي كنستعمل هذه. هو اصلا كما قلت لكم هذا الشيء دابا ديال السلسله، نتوما راه تعرفوا كيفاش تخرجوها. عندك هنايا قسمه جا بديتي ترد الزمن لهذا الشيء، تضرب في التي، تدير الضرب قسمه الضرب. او لا مثلا كاع الا ما عرفتي هذه في الرياضيات، مثلا بغيتي دي هي في مضروب في التي، تتخبي هذاك اللي بغيتي تاعها. بغيتي التي هي تي على في ام، بدي في ام اللي هي تي على تي. صافي مفهومه؟ دابا ننطلقوا للوحدات. هناك في هذه الفقره يجب ان تعرف ان هناك وحدتين، هناك الوحده العالميه وهناك الوحده العمليه. الوحده العالميه هي المتر على الثانيه، الوحده العمليه او المتداوله يعني المستعمله في حياتنا اليوميه. مثلا السياره دابا كنقولوا كتمشى 100 كيلومتر في الساعه ولا 60 كيلومتر في الساعه. نعم، اذا هذه هي المتداوله اللي كنستعملوا في الحياه اليوميه ديالنا، اللي هي الكيلومتر على الساعه. نعم، الكيلومتر على الساعه. على الموضوع متفقين. اذا ولكن المشكل اللي كيكون عندنا كيفاش نتحول من وحده الى اخرى، كيف اتحول من وحده الى اخرى. اذا بالنسبه الى بغيت نضرب من المتر على الثانيه الكيلومتر على الساعه، اش كندير الضرب. وقلت لكم نعم دابا قلت لكم غير باش تعقلوا عليها. اما انا لا ادعو الى الضرب، عمرني ضربت فيكم شي واحد، ياك كاين كاع اللي كاين عندي 4 سنين هنايا اولا اكثر، ولكن عمرني خرجت فيكم شي واحد، عمرني سبيت فيكم شي واحد. غير باش تعرفوا هذا. يعني انا ملي كنقول لكم بحال هاد المسائل يعني فقط مثلا الضرب، يعني باش غير تعقل عليها المتر على الثانيه مضروب، اذا بغيت نحولها الكيلومتر على الساعه كندير ضرب العصا. ياك باش تعقل عليها بغيتي تكبر خصك شويه العصا، سمعتي؟ نضرب 3.6. الا بغينا نتحولوا من وحده كبيره لوحده صغيره خصني القسمه. يعني اصلا حاجه اذا كانت كبيره بديت مثلا المسطره، هذه المسطره دابا هذه المسطره بغيت صغار اش غندير لها؟ نقسمها على 2، ها هي صغيره، بالثاني صغرى نقسمها. دابا الا بديت تصغر هذه الوحده من الكبيره للصغيره تدير قسمه على 3.6. هذا الشيء اللي كنقول راه غير باش تعقل على الحاجه، سمعتي؟ لا علاقه له انت العمليه باش كاع تفهم منين جات. وصلنا لشي شفنا في الدرس، قلنا 1 كيلومتر على الساعه
هي أصلا كيلومتر، هي 1000 متر مقسوم على 3600 ثانية وكنختزل الفاصلة. إذا تساوي 1 على 3.6 متر على الثانية. متفقين؟ إذا 1 مقسوم على 3.6، هذا 1 باش تحول من كيلومتر على الساعة لمتر على الثانية كندير القسمة صافي، قسمة على 3.6 80 جول. الآن ننتقل إلى طبيعة الحركة. طبيعة الحركة رأينا في الدرس أن هناك 3 طبقات، وقمنا بالسباق الافتراضي. قلنا أن مثلا أسامة وهبة وحميد هادو داروا السباق فكانت المسافات التي يقطعها أسامة مسافات متناقصة خلال نفس المدة الزمنية، نقول بأن سرعته متباطئة أو تتناقص سرعته. إذن حركته أو طبيعة حركته حركة متباطئة. متفقين؟ بالنسبة لهبة هذا غير باش تعقلوا، لأن قلنا حضروها وسميتها هادشي كلشي الهدف منها شنو هو؟ باش تفكر. أما كيف ما عجبك عقل عليها. هبة مثلا واش جاتكم غريبة بأن هبة هي اللي فازت سبقت التلاميذ؟ ماشي مشكل هذا. إذن هذيك الغرابة هي اللي غادي تخليك تعقل على الحاجة. متفقين؟ هذا هو الهدف. نعم هبة نعم تقطع مسافات متزايدة خلال نفس المدة الزمنية، فنقول إن سرعتها تزداد، بمعنى طبيعة حركتها حركة متسارعة. والحركة المتباطئة بالنسبة المنتظمة هي بالنسبة لحميد. أصلا حميد ما كان عارف واش السباق هذا، وكان غير تيتريني داكشي علاش كيتمشى بنفس السرعة، ما زاد ما نقص، وبالتالي تكون المسافات التي يقطعها خلال نفس المدة الزمنية متساوية. إذن للحركة 3 طبائع. الطبيعة الأولى هي منتظمة، والمسافات المقطوعة متساوية خلال نفس المدة الزمنية المتوالية. لماذا؟ لأن السرعة المتوسطة تبقى ثابتة. متسارعة المسافات المقطوعة تزداد خلال نفس المدة الزمنية المتوالية. علاش؟ لأن السرعة المتوسطة أو السرعة تزداد، السرعة ديال الجسم تزداد. متباطئة المسافات المقطوعة خلال نفس المدة الزمنية المتوالية تتناقص. علاش؟ لأن السرعة ديال الجسم تتناقص كذلك. متفقين؟ إذن قلنا للحركة 3 طبائع. هنا نشير واحد المسألة اللي غادي تغلطوا لنا في الفرض، أنا تنقولها لكم. غادي نقول لك ما أنواع الحركة وتقول لي منتظمة ولا متسارعة. راه هذاك النوع هضرنا فيه في الدرس اللي فات. أنواع الحركة كنهضروا على حركة إزاحة وحركة الدوران. ملي يقول لك ما أنواع الحركة أنت خص تجاوبني إما بحركة الدوران أو حركة الإزاحة. أما إذا قلت لك ما هي طبيعة الحركة، فهذه غادي تقول لي إما منتظمة أو متسارعة أو متباطئة. إذا هذا انتباه، عرفتكم غادي ديروا أخطاء، وغادي نوري لكم هاد الناس اللي قلت لهم ما أنواع وكتب لي طبيعة. صافي متفقين؟ أو ردوا البال. نعم. إذا نصل إلى أخطار السرعة والسلامة الطرقية. انتبهوا، فتعرفون بأن المغرب من بين الدول المتقدمة في حوادث السير. متفقين؟ نعم. إذن فهو أزيد من 4000 قتيل تموت سنويا. أزيد من 4000 قتيل تموت سنويا. ما معنى هذا؟ وهذه 4000 قتيل من الساكنة النشيطة، بمعنى أنهم يخلفون أرامل ويخلفون أعمالهم ويتركون أطفالهم. نعم. إذن وينتشر البؤس والفقر في المجتمع. لماذا؟ لأن كثرة الحوادث تؤدي إلى قتل هذه الفئة المهمة في المجتمع. ماشي هذوك اللي متكين على الحيط هنا وكيتسناو النهار متى يجلس، ولا عمرين القهاوي بهم ولا سميتهم.
نعم. إذا ستتموت الساكنة النشيطة التي تعمل، التي تنتج الثروة. متفقين؟ لهذا انتبهوا. لهذا عندما تكون في الطريق فأنت في ميدان الحرب، فأنت في ميدان حرب الطرقات. فهذا لا يموت أحيانا، تكون حروب لا يموت فيها هذا العدد الذي يموت سنويا نحن في المغرب، رغم أننا في أمن وأمان والحمد لله على ذلك، ولكن يجب أن نهتم أكثر ونحذو رأسنا من الطريق. متفقين؟ مفهوم؟ إذن هناك أسباب ممكن أن تكون أسباب طبيعية، هذه أسباب طبيعية، وأسباب بشرية، وأسباب اقتصادية. بالنسبة للأسباب الطبيعية هذه ديال الله سبحانه وتعالى، أسباب طبيعية، ولكن ما نقول هذه ديال الله صفيرة. إلا كنتي أنت عرفتي الطريق وأنها خطر خص تكون حذر، ما تسافرش تقتل لنا شي واحد ولا تقتل راسك. ايوا راه انت هو السبب. لماذا؟ لانك متهور. سمعتي؟ اذا طبيعيه كالثلوج والامطار والضباب والزوابع الرمليه وغيرها من الاسباب، نعم، اللي هي طبيعيه، والسلاسل الى اخره. متفقين؟ حتى البراكين حتى ما ندخلوا هنا. نعم ممكن، ولكن ممكن يكون البراكين شي حاجه اللي هي نادره، ما نزيدوش نكثروا. حنا عقليها على الثلوج والامطار والضباب. بارك عليك. متفقين؟ نعم اللي كاينه في المغرب غالبا. كنهضروا غير على البلد ديالنا. بشريه كالمخدرات. المخدرات كنقصوا بها جميع الاصناف ديال المخدرات بما فيها الادويه. هناك بعض الادويه التي تسبب النوم، وبالتالي هذا اللي كيتناول بحال هذه الادويه وشد الطريق راه كيخاطر براسو، كيخاطر بالناس. متفقين؟ نعم هذه المخدرات كلها بلا ما نفصلوا فيها نديروا لها حتى هي الاشهار. ما المخدرات راه باينه. سمعتي؟ تهور، وهذا سبب من الاسباب، خصوصا الشباب بحالكم دابا كيشري شي موتور وكيجونغلي في الطريق. اذا بحال هكا ما خصوش يكون انتبه، زعما باش يبين بان راسو واعر. سمعتي؟ حتى يجيب شي ربحه. سمعتي؟ اذا انتبهوا. طريق تعرف بانك في ميدان الحرب. انت في ميدان الحرب وما خصناش نتخطى. كذلك من بين التلاميذ اللي تتلقاه ودنيه داير فيها لكيت وغادي في الطريق ما كيسمعش وغادي في الطريق. اذا الا كنتي في الطريق كون حذر. راه محتاجينك. سمعتي؟ محتاجينك مازال ان شاء الله تكون شي دكتور ولا شي مهندس ونضيعوا فيك هنايا. جات ناقصه كاع في البوليتيك. لا، اذا انت خصك تكون تحس بالمسؤوليه. انت باسم عدم الكفاءه، وعدم الكفاءه راجعه عدم الكفاءه. انتبهوا، راجعه الى ان طريقه تعلم السياقه فيها اشكال كبير. لا ما ندخلوا في التفاصيل. إشكال كبير في تعلم السياقة، حتى أن الإنسان أي واحد فينا شد كاع البيرمي ديال أخذ رخصة السياقة، لكن إذا أراد أن يتعلم يشتري سيارة مهلوكة لكي يتعلم في الطريق. نتعلم نحن في الطريق، والأغلبية ديال الحوادث اللي كتوقع راه من خلال عدم الكفاءة في السياقة. متفقين؟ يعني ما كتعلم حتى تكون عندك السياره ديالك. والاصل خصك تتعلم في المدرسه ديال تعلم السياقه. متفقين؟ وهذا فيه اشكال كبير. نعم انتبهوا. عدم الكفاءه نكتفي بما البشريه، كذلك هناك اشياء اخرى ولكن اهمها يعني بالنسبه للاقتصاديه البنيه التحتيه، بمعنى ان هناك بعض الطرقات يمكن أن تسمى أي شيء إلا الطريق، إلا أن نقول عنها أنها طريق بعد. ولكن الحمد لله في المغرب نعم إذن بدا واحد نعم هناك طرقات نعم مزيانة ومقادة وسميتو بحال لوتوروت اللي كاينه دابا، بحال أو طرق السيارة اللي كتدير لها. إذن هذه نعم هناك تقدم لكن غير كافي، ما زال نحتاج إلى، وتعرفون بأن المغرب ليس له موارد بترولية، لأن البترول باش كيتصايب ذاك الطريق
آخر ما يتبقى بعد تصفية البترول هي ذاك الزفت أو القار، وهو الذي يستعمل. ونحن نعم نعم غاديين، ولكن خاصنا مزيان. نعم. كذلك الأسطول نقل متقادم. ما معنى أسطول نقل متقادم؟ بمعنى أن أغلب السيارات الموجودة في المغرب هي أصلا متقادمة ومتهالكة. كاينه السيارة اللي عندها 50 عام وغادية في الطريق، متفقين؟ وأكبر منك هي شارفة وغادية مازال في الطريق. نعم. إذا انتبه. لماذا؟ لأن أصلا القدرة الشرائية نعم ضعيفة، وكذلك هناك ديوانة كذلك نعم تتزيد في واحد العدد اللي هو كبير. مثلا تشري سيارة ب2 مليون في برا، إلا بغيتي تدخلها المغرب خصك تخلص عليها واحد 6 مليون ولا أكثر. وبالتالي نعم إذا كثيرة، وهو الهدف هو تشجيع نعم الاقتصاد الوطني، ولكن أصلا التشجيع يكون المنافسة بالجودة وكذلك خفض الأثمنة. نعم. إذن هذا داخل في أسطول النقل المتقدم. إذن هذه أخطاء سرعة السلامة الطرقية. انتبهوا. لكن أثناء وقوع خطر من الأخطار تحتاج إلى واحد المسافة ديال التوقف، وأصلا كاينة مسافة الأمان اللي خصك أصلا تخليها بينك وبين السائق أكثر على حسب السرعة ديالك. إذن على حسب السرعة ديالك. نعم. إذن على حسب السرعة ديالك. انتبهوا. وعلى حسب حتى السيارة ديالك. على أنت إلا غادي تمشي لافيراي الرويد ديالو مسوحين وغادي واش غادي مسافة الأمان راح تخليها أكثر من داكشي اللي قالوا لك في القانون. سمعتي ولا لا؟ لا، ما غاديش دير فيها الأمان. انتبه. إذا مسافة التوقف مرتبطة بمسافتين. ما هي مسافة التوقف؟ الرمز ديالها دي داغيت تساوي مسافة رد الفعل اللي هي مسافة ديستونس رياكسيون زائد مسافة الكبح اللي هي مسافة فران. متفقين؟ أو ديستونس فران. انتبه. مسافة رد الفعل. ما هي مسافة رد الفعل؟ مسافة رد الفعل هي المسافة الفاصلة بين لحظة رؤية الخطر ولحظة الضغط على الفرامل. يعني أصلا عندما ترى الخطر ترسل سيالة عصبية إلى الدماغ من أجل أن ترسل سيالة أخرى إلى الأرجل لكي تتوقف. هذا يحتاج إلى وقت يختلف من شخص إلى شخص آخر، بمعنى أنها متعلقة بالعامل البشري. إذا كان الواحد سكران مثلا غادي تزاد المسافة التوقف. مثلا نعطيوه غير قلم، نقول لي طلق هذا القلم وشددني. الإنسان اليقظ بحالي مثلا أنا يقظ كيبان لكم. إذا أنا شوف مثلا أنا شديت طلقت لي وشديت طلقت لي وشديت تقريبا في مدة وجيزة. ولكن شي واحد إذا كان سكران ما غاديش يشدو حتى يطيح. نعم. إذا نفس الشيء. إذا غادي تزاد المسافة الفاصلة بين لحظة رؤية الخطر ولحظة الضغط على الفرامل. شتي انت بان لي ما نعستيش البارح ياك داكشي علاش طاح لك ستيل. نعم تتعاودها بتجرب راسك ماشي يقين. سمعتي خصنا نبقاو نديروا هذه التجربه نشوفوا شكون اللي يقين وشكون اللي ما يقين ديالك. نعم. اذا ثم يليها مسافه الكبح. ما معنى مسافه الكبح؟ مسافه الكبح هي عندما تضغط على الفرامل وتنتظر السياره ان تتوقف. صافي داكشي اللي عليك نتايا درتيه. وهي إذن هذه مسافة الكبح مرتبطة بالعامل الاقتصادي، يعني واش السيارة مقادة واش الطريق مقادة، ومرتبطة كذلك بالعامل الطبيعي. يعني مثلا إذا كان الثلوج غادي تكون عندي مسافة الكبح لأن الانزلاقات كاينة وبالتالي غادي تكون مسافة كبيرة. إذا مسافة التوقف هي مسافة رد الفعل زائد مسافة الكبح. إذا هذا هو الدرس إن شاء الله. كما قلت لكم راه غادي نديروا مجموعة من التمارين، وأدعوكم إلى الاشتراك في القناة
وكذلك أن تضغط على الجرس